خير شو في؟ والله قد شايف فيديوها مثل هالفيديو هذا اللي سويته ما في. محمد حسن القضماني، مريم حجوري، والدك والدتك؟ شوف على الهدية، مو كنت عم بسألك بدي هدية لأبي وأمي؟ الحمد لله حفرت لهم بيت. الحمد لله، أحلى شعور بتحسه بحياتك. يا الله يا الله. هذا بير مي؟ بير مي حفروا لي اياه بالهند شركة آبار. وكيف أسعاره؟ ممتازة، بس أنت بتراسلهم وبتبعت لهم الأوراق وباسم مين بدك إياه البير وفورا. شو اسم الشركة؟ بتهدي أمك وأبوك هدية، طول العمر بضلهم يدعوا لك، وطول العمر بضلوا يا رجل، سقيا الماء. وطول العمر بضلوا متذكرينك. حلو. طيب شو اسم الشركة؟ آبار. آبار. يا جماعة الخير، بدكم بير تحفروه بالهند، okay؟ بالسعر كويس لوجه الله تعالى، عن روح آبائكم، أمهاتكم، أي حدا بيعز عليكم، تمام؟ بس اتصلوا على شركة آبار أو ابعثوا لهم عن طريق الواتساب وابشروا بالخير، والله يجزاكم الخير جميعا. سقيا الماء ما في منه. آمين يا رب، الله يجزيكم الخير.